موسم صفري من جديد، الوداد كتخرج عاود بموسم صفري. هادشي اللي نقدر نقول. الوداد اللي غيمثلوا المغرب العام الجاي في مونديال الاندية اللي غيكون يعني بشكل جديد. كنشوفوهم هذا العام موسم صفري، ولا فرقه، لا لعابه، لا مدرب، لا حول ولا قوة الا بالله. هادشي اللي نقول. واش الوداد يعني عظمه النادي في المغرب تسرقي السواله من جوج مرات ثلاثه؟ راه حشومه صاحبي، راه والله تحشومه. راه ماشي شي فرقه كبيره، راه السوالم راه ماشي الرجاء ولا الجيش. وما كنقللش من السوالم اللي اليوم لعبات ماتش كبير. انا بالنسبة لي السوالم اليوم تستاهل دوز مليون في المية. تقول لي لا ضيعت الوداد، غنقول لك الوداد المهاجمين ديالها ما يستاهلوش يهزوا داك التيشيرت. التيشيرت راه ثقيل عليهم بزاف. راه باش التيشيرت ديال الوداد والرجاء والجيش والماس والكاف وهاد الفروق، راه ديما كنقول انا ما كنتيش اخويا بوساتي بوساتي راه بلا ما تهز تقول لي هذا مهاجم، راه والله ما كاين شي.